والصلاة والسلام على أشرف الخلق والمرسلين، سيدنا وقائدنا المصطفى الأمجد المحمود الأحمد، حبيب إله العالمين، أبي القاسم محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. وعلى آله الطيبين الطاهرين، واللعنة الدائمة على أعدائهم من الآن إلى قيام يوم الدين. السلام عليكم أيها الحفل الكريم ورحمة الله وبركاته. عليكم السلام ورحمة الله. بداية، نرفع أسمى آيات التهنئة والتبريكات إلى مقام ساداتي وموالي أهل بيت النبوة ومعدن الرسالة وكلمة الحق، وإلى مقام علمائنا الأعلام ومراجعنا العظام، وإلى الأخوة الحضور بذكرى ميلاد سيدي ومولاي الإمام صاحب العصر والزمان، عجل الله له الفرج وسهل الله له المخرج. لذا نسأل المولى عز وجل في هذا اليوم الميمون والمبارك أن يمن علينا فيه بالصحة والعافية والخير والبركة، ببركة سيدي ومولاي صاحب العصر والزمان، وبركة الصلاة على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. يبدأ حفلنا هذا الرادود الحسيني علي عبد السلام، فلنستقبله بالصلاة على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. على محبة صاحب العصر والزمان الثالثة بأعلى أصواتكم. اللهم صل على محمد وآل محمد. لو أن عبدا أتى بالصالحات غدا وود كل نبي ومرسل وولي، وقام ما قام قواما بلا ضجر، وصام ما صام صواما بلا ملل، وحج ما حج من فرض ومن سنن، وطاف بالبيت حاف غير منتعل، وعاش في الناس آلافا مؤلفة، عار من الذنب، معصوما من الزلل، يكسو اليتامى من الديباج كلهم، ويطعم الجائعين البر بالعسل، ما كان في الحشر عند الله نافعه إلا بحب أمير المؤمنين عليه. صل على محمد وآل محمد. الثاني على محبة أمير المؤمنين. اللهم صل على محمد وآل محمد. على محبة أبي الفضل العباس الثالثة. اللهم صل على محمد وآل. ومهدي ومهدي من جدك إلي منقذ، ومهدي يحبكم من صغر سني، ومهدي إمام المنتظر أنت، ومهدي دخيلك أنا أول وآخر يا صلوات. محمد وآل محمد. وتهنا ترى احنا خلافكم ضعنا، وتهنا الروح بنوركم تفرح، وتهنا. تحية من الضمير لكم، وتهنى وتهاني نزفها من القلب. صبح ومسية ينشاد يا من صرح الشريعة بيك ينشاد. انشدك ما سواك بهاي ينشاد، متى باسمك اذان الفجر ينشد. غايبكم طلع يا الجعفرية صلوات اللهم صل على محمد وآل محمد. أحلما وكاد تموت السنن لطول انتظارك يا ابن الحسن، يا ابن الحسن. وأوشك دين أبيك النبي يمحى، ويرجع دين الوثن. شخصنا إليك بأبصارنا شخوص الغريق لمر السفن، وفيك استغثنا فإن لم تكن مغيثا مجيرا، وإلا فمن سوف يأتي صاحب الطلعة الرشيدة، سوف يأتي صاحب القرة الحميدة، سوف يأتي صاحب الطلعة الرشيدة، سوف يأتي صاحب الغرة الحميدة بلواء الهدى والنصر، بلواء الهدى والنصر، ونراه قريب الأمر، ونراه قريب الأمر، ونراه قريب الأمر. سوف يأتي بغياث لجميع الكائنات، سوف يأتي بغياث لجميع الكائنات، هو للحق نصير وساء عليهم. لا نهاب الماضيات، لا نهاب الماضيات، في دمانا سجلت أحرف الولاية، ذا يقين. كتبنا عهود الصبر ونراه قريب، ونراه قريب الأمر، ونراه قريب الأمر، ونراه فبها الموعود يدعو يا لثارة الحسين، وبها العدل سيعلو رغم أنف الظالمين، فبها طوبى لقوم في خطاها سائرين، في خطاها سائرين، وانتظاره يومها للورى عبادة سوي الفجر، ونراه قريب الأمر، ونراه قريب الأمر، ونراه قريب الأمر. نحن للمهدي عون وله نمضي فداء، وله نمضي فداء. من حسين قد ورثنا كل آيات الإباء، من أبي الفضل أخذنا خير درس للوفاء، خير درس للوفاء. لا نبالي زينبيون خير، ونراه ونراه قريب الأمر. سوف يأتي صاحب الطلعة الرشيدة، سوف يأتي الله صاحب الغرة الحميدة بلواء الهدى والنصر، ونراه قريب الأمر. ونراه قريب الأمر، ونراه قريب الأمر، ونراه قريب الأمر. يا أبو فاضل يا عباس، يا أبو فاضل يا عباس، يا أبو فاضل يا عباس، يا أبو فاضل يا أبو فاضل. هلا باسم الله ورسوله، أبو فاضل تشهد، من لكت مهره وانهد، موت الأحمر تجدد، علي هذا اللي جاهم، ذي الفقار المؤيد، ذو الفقار وارث امجاد علي، حيدر العاد ابن الاسياد، ابن الاسياد، سيفي القلب للمعاص. يا ابو فاضل، ابو فاضل يا عباس، يا ابو فاضل يا ابو فاضل. عالمطهر قصدهم كف ما حد خصيمه، وعالشريعة توسط راية رفت عظيمة، سيف جمرة جهنم عليها دمدم حميمة، عليها دمدم. هلا وصاحب الناس أنا عباس، صاحب الباس، صاحب الباس، عالجماعة السوداء. يا ابو فاضل عباس، يا ابو فاضل عباس، يا ابو فاضل يا عباس، يا ابو فاضل يا عباس، يا ابو فاضل يا عباس. نزلها ابو فاضل فجأة سوى الشريعة، صاحن اللي تكف عليهم سوى بيهم فجيعة، سوى بيهم فجيعة. انا بيدي بالنار يلتهم نار، عالرقب دار، ابو يا ابو فاضل يا ابو فاضل يا ابو فاضل يا ابو فاضل يا عباس، يا ابو فاضل يا ابو فاضل يا ابو فاضل يا عباس. شد عليهم ابو فاضل حمرة خلى الوطية، اسمع كان موسى بعص عالعدا صال علي يمين وشمال علي للنهر مال، للنهر مال، وعن النهر صاحت النعاس. يا ابو فاضل يا ابو فاضل يا ابو فاضل يا ابو فاضل. الى الشاعر الطيب علي الحمود حبيبي، شد عليهم ابو فاضل وحمرة خلى الوطية، كنا موسى بعصاته سوى شيء فاضل يلتقي بالمنية، عالعدا صال بيمين وشمال للنهر مال، للنهر مال، وعن النهر صاحت النعاس. يا ابو فاضل يا ابو فاضل يا ابو فاضل يا ابو فاضل. هذا صيته بالحروب صاحب لنا القلق شر، عمره من هلا طاحوا الزود، لا فتح العباس. يا ابو فاضل يا ابو فاضل يا ابو فاضل يا عباس، يا ابو فاضل يا عباس، يا ابو فاضل يا عباس، يا ابو فاضل يا ابو فاضل يا عباس، يا ابو فاضل يا ابو فاضل يا ابو فاضل. حملوا بالحرب حمله ناس شدت على الخيل، وناس باعت المله، وبطف كربلاء يا ناس كل واحد عمل بصمه. ها خوتي ها، ها حبايبي ها، لو شارد لو ذب هدومه، لو شارد لو لو شارد لو شارد لو ذب هدومه، يستاهل المهدي نفسنا مجتمعين، تجمعنا المحبة وكلنا فرحانين، نريد الفزعة منهم والله يوم الدين. ها حبايبي ها، هوسة الأخيرة ها، حتى نستقبل السيد ها. حضرونا لو ضاقت بينا، حضرونا لو ضاقت بينا، حضرونا حضرونا لو ضاقت بينا، نتابع لأولي العلا والسؤدد فهم في الحياة ملاذي ومسندي. يا من أتاني سائلا عن مذهبي، أهوى لمذهب أهل صل على محمد وآل محمد. أما الآن مع الرادود سيد مهدي القزويني، فلنستقبله بالصلاة على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. على وياك علي، على وياك. إن شاء الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد. أسأل الله تعالى أن يكتب لنا وإياكم من زوار سيد الشهداء في هذه الليلة العظيمة المباركة إن شاء الله، ببركة الصلاة على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. خدام الحسين، السلام عليكم جميعا ورحمة الله وبركاته. أقدم أزكى آيات التهاني والتبريكات لكم بمناسبة مولد إمامنا وسيدنا صاحب العصر ومدار الدهر المهدي من آل محمد. افتح الصوت شوي. بهذا الصوت. وآل محمد. أسأل الله تعالى أن يجمع هذا الشمل المبارك إن شاء الله قريبا في صحن مولانا سيد الشهداء، ونحن بأتم الصحة والعافية إن شاء الله، لا فاقدين ولا مفقودين، ببركة الصلاة على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. يا غائبا، يا غائبا عنا ولست بغائب، ما زلت مثل الشمس بين سحائبي، ألطاف جودك لم تزل ما بيننا، يا خير ماش في الفلات وراكبي. اللهم صل على محمد وآل محمد. يا غائبا لم تغب عنا رعايته، ولا يزال بعين الله يرعانا. ألم ترانا وأعدانا تعاهدنا، بالظلم مصبحنا فيه وممسانا، متى ينادي المنادي في السماء، متى ينادي المنادي في السماء، ألا بشراكم ظهر المهدي إعلانا. اللهم صل على محمد وآل محمد. يا لك فاظهر أيها الثاني عشر. عافية. نحن جند لك فاظهر أيها الثاني عشر. نتمنى دولة الحق إذا الحق ظهر، كي نضحي دونك الأرواح. يا خير البشر صلوات. حياكم الله. كرامة لابن في فرج مولانا صاحب العصر والزمان الثالثة. ترخصون سيدنا، الله يحفظكم إن شاء الله. يا إمام العصر يا ابن العسكري المنتظر، نحن جند لك فاظهر أيها الثاني. نتمنى كي نضحي دونك الأرواح. يا خير البشر. صل على محمد وآل محمد. بقانا على خدمتكم لساني وما يهمني الدهر بالهم، لساني اقطع لو ما يذكركم، لساني قسم والشاهد الزهرة الزكية. صلوات. دعائك يا المحب للمنتظر، وجه عمي وشموع الفرح للميلاد، وجه مولاي صاحب الزمان. متهلالك يشع الكون، وجهه متى تظهر يا بن حميد. عشق من مهديانا مهديانا مهديانا، أنا الراضع عشق من مهديانا، وكل اللي عندي يمك مهدي أنا مولاي يا صاحب الزمان. سميك سميك يا أبو صالح، مهدي أنا الخاطر اسمك يرحم قلبي. يا صلوات. ما شاء الله ما شاء الله. بس سمعوني الثانية بأعلى من الأولى. ما شاء الله. تأتينا في فرج المولى صاحب العصر والزمان ولسلامته الثالثة بأعلى أصواتكم. الله أسكت هاني لسادات الزمان، أسكت هاني لسادات الزمان، قد شاع نور الله في نصف شعبان، قد شاع نور الله في نصف شعبان. يلا سهل عليكم. أسكت هاني لسادات الزمان، خل اسمعكم. أسكت هاني لسادات الزمان، قد شاع نور الله، قد شاع نور الله في نصف شعبان، قد شاع نور الله في نصف شعبان، الله قد شاع نور الله في ترى البعض مستحي وساكت. يلا خلينا نسمع. أسكت هاني لسادات الزمان، سيدك بصوتك يلا. أسكت هاني لسادات الزمان، قد شاع نور الله في نصف شعبان، قد شاع نور الله في نصف في شعبان، قد شاع نور الله في نصف شعبان. سلامي قد تردد على آل محمد، سلامي قد تردد على آل محمد، نجوم السوداء بهذا العيد والبشرى لياليكم سعيدة، فقد ناديتهم لما زها بدر العقيدة، بهذا العيد والبشرى لياليكم سعيدة، فأنتم مقصدي، فأنتم مقصدي، يعلو النشيد لكم قد هل عيد، فالعيد ما أحلى في نصف شعبان، فالعيد ما أحلى. ارتاح بس جاوب. أسكت هاني لسادات الزمان، خل أسمع. أسكت هاني لسادات الزمان، قد شاع نور الله، قد شاع نور الله، دوم الفرح إن شاء الله. الله قد شاع نور الله في ضياء قد تجلى من العرش تجلى، كما في ذي طوى، كما في ذي إذا يشدو هواه، به طاب الهوى، به طاب. يلا يلا شذا من نرجس طهر بطهر الكوثري، وإن رمتم له اسما فهو شبل العسكري، شذا من نرجس طهر بطهر الكوثري، وإن رمتم له اسما فهو شبل العسكري، وفي القلب استوى، وفي القلب استوى كهف الأماني، قول كهف، وبعد شنو؟ وطاووس الجنان، كهف الأماني وطاووس الجنان، سبحان من سواه في نصف شعبان. سكت هاني لسادات الزمان، أسكت ما شاء الله، ما شاء الله، قد شاع نور الله في نصف شعبان، قد شاع نور الله في نصف شعبان. الموفق خادم الحسين الشاعر مجتبى الورسي حبيبي، له كالبدر وجهه، له كالبدر وجهه، به الرحمن جسد، به الرحمن جسد، منو؟ عليا ومحمد. به الرحمن جسد عليه بطبع. يلا يلا وتهانينا رفعناها لختم الأنبياء بمهدي بني الزهراء وختم الأوصياء وختم الأنجم. وختم الأنجم. يلا يلا نور المعالي، نور المعالي بدا صبح الوصال، نور العلا أبدى في نصف شعبان، رب العلا أبدى في نصف. استفتح وجاوب أسكت من عيوني على راسي. الله في نصف شعبان طابت الأنفاس. نور الله في نصف شعبان. له كل بدر وجهه بسامراء يزهو شعاعا هاشمي، شعاعا هاشمي. به الرحمن جسد، به الرحمن جسد علي ومحمد فاطمي بطبع عيد الأنبياء بمهى وختم الأوصياء وختم يلا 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 نور المعالي بدا صبح الوصال، نور المعالي بدا صبح الوصال، رب العلا أبدى في نصف، رب العلا أبدى. أزكى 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 التهاني لسادات، إيدك إيدك هلا، أزكى التهاني لسادات الزمان. أشع نور الله في نصف شعبان، أشع. وإن غاب الحبيب مولاي، وإن غاب الحبيب، اقرأ وياي، وإن غاب الحبيب بلا شك يؤوب كشمس ضيء، سيدعو المشرقين إلى ثار وبعد منه وثار الطاهرة، وثار الطاهرة ننادي عجل الله صبا، فإن الثار لا يرجو سوى حد الحسام، ننادي عجل الله صباح الانتقام، فإن الثار لا يرجو سوى حد الحسام. عيد البتولي، هلا عيد البتولي، قول عيد متى ظهور ابن الرسول، عيد نصف شعبان فالثار لن ينسى في نصف شعبان. أنا أزكى التهاني لسادات الزمان، أزكى لسادات الزمان، قد شاع نور الله في نصف شعبان، قد شاع الحبيب بلا شك يؤوب كشمس ظاهرة، كشمس ظاهرة. يلا سيدعو المشرقين إلى ثار سيدعو المشرقين إلى ثار الحسين ظاهرة. أسمع وثار الطاهرة. إيدك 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 ينادي، فإن الثار لا يرجو سوى حد الحسام، بكف القسورة، بكف القسورة. والله عيد البتولي، عيد البتولي ظهور ابن الرسول، قول عيد البتولي ظهور ابن الرسول، فالثار لن ينساه في نصف شعبان، فالثار لن ينساه، فالثار لن ينساه في نصف شعبان. أزكى لسادات الزمان قد شاع نور الله في نصف شعبان. والزمان. هذا ابو صالح امام المرحمة، ابن حيدر والزكية فاطمة. هذا ابو صالح ابن حيدر والزكية. يا ابو العزيز سلامتك ان شاء الله. عامل ابن حيدر فتح باب السماء، صلي باسمه وخل صلاتك دايما. من تطيح بشدة ويمسك ضرار، صرخ دخيل، صرخ دخيل لك، صرخ دخيل لك، صرخ دخيل لك. إمام المنتظر يا هلا بالحجة مولانا، يا هلا يا هلا يا هلا بالحجة مولانا، يا هلا يا هلا بالحجة. خل ارتاح لك يا هلا بالحجة مولانا، يا هلا يا هلا بالحجة مولانا. اسمع انا، يا هلا يا هلا. خلينا نشوف شوي. الله يا هلا يا هلا. نورت دنيانا يا هلا بمولانا، نورت يا هلا بمولانا، شوكة بقدانا. وياي وياي عيده. نورت دنيانا يا هلا بمولانا، نورت دنيانا يا هلا بمولانا. اي شوكة تبقى الفرحة بعين كل عدانا. يلا يلا ب15 شعبان نورك في العالم، حق المحب فرحان يا ابن الزكية. يا ابن الزكية. يلا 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 ب15 شعبان نورك فجأة مولانا. اسمع يا هلا يا هلا. بصوتكم اعلى من صوتي. يلا ويا هلا يا هلا بالحجة مولانا، يا هلا تعبتوا؟ هلا بالحجة مولانا. ويا هلا يا هلا بالحجة مولانا. هلا هلا الله. نرجس نهنيها، نرجس نهنيها، والورد نهديها، نرجس نهنيها، والورد نهديها، تبقى دوم الفرح. نهنيها والورد نهديها، تبقى دوم الفرحة لك يا راعيها، لك يا راعيها. نقدم تهانينا لحد المنية. يلا علي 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 نقدم تهانينا واسمك يا مهدينا، وتبقى تهانينا لحد المنية. للأبد للأبد وفاء تلقانا. يا هلا يا هلا بالحجة مولانا، مولاي. يا هلا يا هلا بالحجة مولانا، بعد يا هلا يا هلا. اكمل اكمل لو اختم. يا هلا يا هلا. كمل يلا وياك. هالنداء نذيعه، هالنداء نذيعه، والعشق من بيعه، هالنداء نذيعه، والعشق من بيعه. مدد يا ابن الزهرة، مدد يا ابن الزهرة، يبقى صوت الشيعة. يبقى صوت عيده. هالنداء نذيعه والعشق من بيعه، هالنداء نذيعه والعشق من بيعه. ومدد يا ابن الزهرة يبقى صوت الشيعة. جاهز؟ يلا يلا ويا خاتم العترة ويا يوسف. الك هدية، ويا خاتم العترة ويا يوسف الزهرة الشيعي نذر عمره لك هدية. سيدي سيدي عينك ترعانا، يا هلا يا هلا بالحجة، هلا هلا يا هلا. بس ارتاح، بس سمعني بس جوابك. يا هلا يا هلا بالحجة مولانا، يا هلا يا هلا بالحجة مولانا. بعد بعد بعد، يا هلا يا هلا بالحجة مولانا، يا هلا يا هلا بالحجة. الله الله الله، ليلتك ما حلاها بالفرح عشناها، ليلتك بالفرح عشناها، ننسى كل ايامنا ننساها وياي، ننسى كل ايامنا وهاي ما ننساها. جاهز ان شاء الله. ومحلى هليلتنا وبهليلة باسمك يا هبتنا ومرفوع رايتنا، هاي المسيا علي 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 علي. ومحلى هليلتنا وباسمك يا هبتنا ومرفوع رايتنا، هاي المسيا على العهد على العهد ما يوقع الوانا. يا هلا يا هلا بالحجة مولانا، يا هلا يا هلا بالحجة مولانا، ما شاء الله. يا هلا يا هلا بالحجة مولانا. يظل ندانا عالي، يظل ندانا عالي وياي، يظل ندانا عالي بهالعشق من بالي لحد قيام. ندانا عالي هالعشق من بالي لحد قيام الساعة. يا الله ومن هالحكي دايم يا سيد القائم، اسمك حرز دايم للجعفرية. علي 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 ومن حكي دايم يا سيد القائم، اسمك حرز دايم للجعفرية. هالاسم ظل يمشي بدماء. يا هلا بالحجة بعيدة بس وياي. يظل ندانا عالي، يلا ختام. يظل ندانا عالي بهالعشق من بالي، يظل ندانا عالي بهالعشق من بالي حد قيام الساعة. أنت تبقى الغالي، أنت تبقى وما يهم حكي اللايم يا سيد الغائب، ما يهم حكي اللايم يا سيد الغائب، اسمك حرز دايم للجعفرية. علي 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 وما يهم حكي اللايم يا سيد الغائب، اسمك حرز دايم للجعفرية. هالاسم يظل يمشي بدمانا. عيده هالاسم ظل يمشي بدمانا. يا هلا يا هلا بالحجة مولانا، يا هلا الصلوات. صل على محمد. تعبان تعبان عمي. صح يا علي، صح يا علي. إذا جابوا اسم عمه مهدينا يشيل الراس. صح يا ابو فاضل، عندك حاجه ولا؟ صح يا ابو فاضل، ايدك فوق. صح يا ابو فاضل، صح يا ابو فاضل، العالي صوتك يا ابو فاضل، ادخل صوتك يا ابو فاضل. إذا جابوا اسم عمه يشيل الوارث رايته الخضراء وعزمه يتعنى الحرم. الله الله يتعنى الحرم. فاز عباس للميدان، نزل وتوسط الحومة. برز عباس، اسمعني فدوة، برز عباس للميدان. تعبان لولا؟ لا. تعبان لولا؟ لا. صح يا علي، ها يا علي، يا علي، يا علي. ومن حيدر وارث أطباع، من حيدر وارث، من حيدر وارث أطباع، من حيدر، من حيدر وارث أطباع، من حيدر، من حيدر وارث أطباع، من حيدر، من حيدر وارث أطباع. يا ابن طه اسمع هتاف القوم يعلو ويدوم فخر العصور، فاستجب يا سيد البطحاء وعجل بالظهور. صلوات الله يبارك فيكم إن شاء الله. هذا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأفلح من صلى على محمد وآل محمد.